بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين. اليوم وليت لكم حباباتي بوصفة مملحات شهر رمضان الكريم. هاد المملحات بزاف بنان بزاف خفاف، اهم شيء ما يكلفوش بزاف وتم يوجدوا. اذا جربتوهم مرة راح تعاودوهم شحال من مرة، tellement البنه ديالهم وراح يعجبوكم بزاف. الحشو ديالي نروح دائما نقليه بشوية زبدة ولا مارغرين وشوية زيت. كما عودتكم البنات نحب دائما نقلي بشوية زبدة وشوية زيت، الماكلة تجي بنينه خير وخير. الحاجة الاولانية رحت قليت واحد الحبة تاع بصل ديالي كبيرة، بعد ما قطعتها مكعبات صغار كما راكم تشوفوا، رحت قليتها مليح يعني حتى ندبالت. وهنايا بعد ما تخلت لي هذيك الحبيبة تاعي تاع البصل مليح، رحت زدت حبه تاع طرشي يعني فلفل خضر مقطع مكعبات صغار حتى يتقلاو مليح مع بعضها. والسر دايما في التكتوكه باش تجي بنينه لازم تقليه. شوفوا الماكلة اذا جاتكم بنينه اعرفوا بلي هذيك الماكلة تقلات مليح مليح. كي بدا يدبل مليح البصل تاعي مع الفلفل الخضر، ورحت زدت له هنايا حبه طوماطيش كبيرة قطعتها مكعبات صغار بعد ما نحيت لها الزريعه والقشره. سيو تنحوا ال maximum تاع الزريعه البنات parce que ماشي مليحة pour la santé. خلوهم يتقلاو مليح مليح يعني حتى تبدا هذيك الطوماطيش تطلق شوية الماء ديالها. après رحت زدت لها شوية تاع الملح وشوية تاع فلفل الكحل وخليتهم يزيدوا يتقلاو مليح مليح. البنات قبل ما ننسى، يعني صح هنايا في اليوتيوب مانيش active بزاف كيما الانستغرام وتيك توك، mais راني نحاول ال maximum كيفاش نعاود نحط لكم كامل الوصفات هنايا، باش كيما نقولوا الحاجة اللي ما فهمتوهاش في الوصفات القصيرة اللي نحطهم في تيك توك والانستغرام تفهموهم هنايا في اليوتيوب. كيما شفتوا هنايا après رحت زدت لها شوية تاع طوماطيش concentrée، واحد المغرف صغيرة معمره مليح ولا نص مغرف كبيرة، وخليتهم يتقل مليح حتى هذيك التكتوكه تاعي تبدا تطلق في هذاك ال jus ديالها. وباش تطلق لكم هذاك ال jus البنين لازم تغطيوها البنات كي تكون تتقلى. بعد ما تقلات لي رحت مرقت بواحد النص كاس ماء يكون سخون مليح، وخليتها تتقلى مليح وتطيب في عقلها. شوفوا هنايا كيفاش طابت وطلقت لي هذيك la sauce البنينه grave. وهنايا كيما راكم تشوفوا رحت زدت لها pâte à thon à l'huile تاع الزيت، يعني تحبوا ديروا طوماط ماشي مشكل، بصح انا وحده حبيت ندير تاع الزيت. نحيت لها الزيت باش ما تجينيش التكتوكه تاعي مزيته، و déjà هذه déjà التكتوكه تاعي فيها الطوماطيش، ما نسحقش نزيد لها la tomate après تجي vraiment تحرق من الطوماطيش. وزدت لها شوية زيتون خضر وزيتون كحل مكعبات صغار كيما شفتوهم، وخليتها تكتك شوية فوق النار. رحت حشيتهم directement بهذه الطريقة في خبز تاعي تاع التورتيلا. بعد ما قسمت الخبزة يعني على 4، هما راح يجوا vraiment صغار في la vidéo يبانوا لكم كبار، بصح هما vraiment يكونوا des mini مملحات، يعني des mini sandwichs هكذا صغار. والخبز هذا تاع التورتيلا البنات تقدروا تشروه كيما تقدروا تخدموه في الدار. كنت شاركت الوصفة معاكم يعني plusieurs fois في التيك توك وفي الانستغرام، وراح نشاركها معكم عن قريب هنايا في اليوتيوب. يعني درت هذاك الحشو ديالي، درت شوية فرماج، انا استخدمت الموتزاريلا، غلقتهم ورحت حطيتهم في مقلة وحمرتهم على كامل الجوانب، يعني تقدروا مقلة ولا panineuse كيما تحبوا. حمرتهم على كامل الجوانب كيما قلت لكم، وجو بزاف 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 بنان، ويعني الحشو ديالهم ماشي مكلف. اذا عجبتكم الوصفة ما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire، فعلوا الجرس. الى الملتقى ان شاء الله.